السلام عليكم اصدقائي، عندي لكم دابا promotion في الزبدة داير لها تخفيضات في كارفور. المهم هانتوما شوفوا التخفيضات اللي كاينين. مرحبا بكم، ما تنساوش تدعمونا ب les likes و les partages، les abonnés. نشكركم على التتبع ديالكم معنا. انا ثالث كيفين هذا تا هو راه دايرين les promotions. Or blanc هذا تا هو ديال كودا ديال إضام. بالنسبة les capsules ديال القهوة تما راه كاينين promotion. بالنسبة لل thon تا هو راه تيكون promotion. ايزابيل والدولفي تا هو راه promotion. دولفي هذا راه زوين، هذا جربوه. بالنسبة لل rayon ديال les épices فيه جميع انواع ديال les épices. هانتوما شوفوا، انا نقرب لكم مزيان باش تشوفوا les épices والانواع ديالهم والاشكال. وكاين هاد الملحة ديال هيمالايا هادشي راه دايرين لها promotion. بالنسبة لل rayon ديال الماعن هو هذا عندهم في كارفور، ما كاينش عندهم شي rayon كبير، عندهم على قد الحال وصافي. هما هادشي هذا. المهم حنا نقربوا لكم les promos اللي تيكونوا كارفور les magasins. على الكيسان هادو هما دايرين لهم 10 دراهم و90، كانوا ب14 درهم و30 و90. المهم كارفور ما عندهمش شي rayon كبير ديال ال électroménager.